सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन जहदिल बलाई व तरखिश शखाई व सूहिल कलाई व समादतिल आदाई।
اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك
من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء
وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة
الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء.
اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك
من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القلاء وسمادة الأعداء. ஸல்லல்லாஹு அலா முஹம்மத் வாலிஹி வஸ்ஸாபிஹி அஜ்மயின் வல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன். ஆமீன் ஆமீன்.